السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ النهارده ان شاء الله هنشرح اسئله شابتر 6 اللي كان بيتكلم عن الانترناشونال تريد. زي ما قلنا قبل كده ان الاسئله دي هي الاسئله اللي موجوده على الموقع، ولكن الموقع بيحصل فيه مشاكل، فبالطريقه دي الدنيا هتكون اسهل وايسر للي عايز يتفرج على الفيديو وعايز يحل الاسئله. طيب، أول سؤال هنا بيتكلم على the country of Australia classifies products departing from the port of Melbourne to other countries as. أول اختيار exports، تاني اختيار imports، وتالت اختيار net exports. طيب، بيقول لك دولة أستراليا عايزة تصنف المنتجات اللي غادرت من الميناء بتاعها إلى دولة أخرى. طيب، لما منتجات بتخرج من دولة لتانية، فالدولة دي كأنها بتصدر المنتجات دي، فبتتسمى exports. يبقى دولة بتنقل منتجاتها من منطقتها من مينائها لدولة أخرى، المنتجات دي تسمى exports. طب لو الامبورتس هو الاستيراد، إن المنتجات تيجي من بره على الدولة دي. net exports هو الصافي ما بين الاكسبورتس ناقص الامبورتس. طيب، تاني سؤال بيقول لك international trade most likely. أول اختيار helps keeps price down، ولا reduces competition، ولا reduces demand for domestic products and services. التجارة الدولية بتخلي في منافسة بشكل كبير جدا ما بين الشركات، ولما يكون في منافسة أو competition ما بين الشركات فده بيخلي الشركات تقلل أسعار المنتجات بتاعتها. The international trade most likely helps keep prices down. بتخلي الأسعار تقل. هي بتزود الكومبيتيشن، ما بتقللش الكومبيتيشن. السؤال اللي بعده which of the following would most likely be reduced if India imposed a tariff on goods from Japan. India's exports، India's imports، ولا Japan's imports. بيقول لك ايه اللي جاي هيبدأ يقل لو الهند فرضت جمارك او tariffs على المنتجات اللي جاية من اليابان. لو الهند فرضت جمارك على اي حد بيستورد اي منتج من اي دولة بره مش شرط اليابان، فده هيخلي الواردات تقل، لان انا بدفع فلوس كتير على اي منتج هيجيلي من بره، فاستورد ليه؟ فبالتالي لما الهند بتفرض جمارك على المنتجات اللي جايه من اليابان او من اي دوله اخرى، فالانديز امبورتس هتبدا ان هي تقل reduced. الاجابه هتبقى رقم B. السؤال اللي بعده which of the following would most likely promote international trade. ايه من الاتي هو اللي بيزود الانترناشونال تريد او بيروج للتجاره الدوليه او بيسهل التجاره الدوليه؟ قلنا ان في حاجتين بيسهلوا التجاره الدوليه. الحاجه الاولى ان انا انقص من قيمه الجمارك، وبالتالي بشجع الناس ان هي تستورد من بره او تتعامل مع شركات من بره. او بسهل عمليه التوصيل fast delivery، بسهل من عمليه التوصيل او الترانسبورتيشن ما بين الدول وبعضها. فالاجابه هتكون رقم C faster transport of products and services. increase tariffs، طبعا ده ما بيسهلش التجارة الدولية، ده بيقللها إن أنا أفرض جمارك بشكل كبير. higher transportation cost عمرها أبدا تسهل التجارة الدولية، بل بتصعبها وتعتبر من المعوقات بتاعتها. الإجابة هتبقى رقم C. السؤال اللي بعده payments from a computer company in the United Kingdom to a company in India that operates a call center to answer questions from the computer company's customers are most likely included in the United Kingdom. اختيار رقم 1 current account، اختيار رقم B capital account، اختيار رقم C financial account. بيقول لك إن في فلوس اتدفعت من شركة كمبيوتر في إنجلترا لشركة تانية في الهند. الفلوس دي هتبدأ تتحط فين في ميزان المدفوعات؟ قلنا إن ميزان المدفوعات بيتكون من 3 حاجات. الكارنت أكاونت وهي عبارة عن أي فلوس داخلة للبلد أو أي فلوس خارجة من البلد. تاني نوع أو تاني مكون الكابيتال اللي هي الموارد الرئيسية للدولة، وساعات بنقول عليها كمان الفاينانشال، ودي الاستثمارات أو الانفستمنت. يبقى current capital financial، ميزان المدفوعات من current account capital account financial account. طيب، الفلوس اللي هنا اتدفعت من شركة كمبيوتر في انجلترا لشركة تانية في الهند هتتحسب في ميزان المدفوعات من ضمن الفلوس الكاش الانفلو للهند والاوت فلو من انجلترا، فبالتالي هتتحسب في جزء او مكون الكارنت اكاونت. السؤال اللي بعده countries
countries with exports greater than imports most likely have a current account. قلنا ان لو عندي الاكسبورت اكتر من الامبورت هيحصل عندي surplus، لو الامبورت اكبر من الاكسبورت هيحصل deficit، لو الامبورت بيساوي الاكسبورت هيحصل balance. طب هنا بيقول لك الاكسبورت اكبر من الامبورت فهيحصل surplus، هتبقى رقم B. السؤال اللي بعده بيقول لك if a country has a current account surplus it most likely has a capital and financial account. بيقول لك لو انا عندي في الكارنت اكونت سيربلس، قلنا في الشرح او الاوفر فيو اللي عملناه واللي بيلمس نقط مهمه جدا في الاسئله، ان الكابيتال اكونت زائد الكارنت اكونت الرصيد بتاعهم لازم يكون صفر. ميزان المدفوعات كابيتال قلنا ان هو كابيتال اكونت او بنقول عليه فاينانشال اكونت او وي كارنت اكونت. كارنت اكونت زائد كابيتال اكونت هيساوي صفر. طيب لما يكون عندي في الكارنت اكونت سيربلس فبالتالي بديهيا الكابيتال اكونت هيكون عنده ديفيسيت لان سيربلس، وبالتالي الكابيتال اكونت يكون ديفيسيت فالنتيجه هتبقى صفر. ميزان المدفوعات كارنت اكونت زائد كابيتال اكونت هتساوي صفر. عندي سيربلس في الكارنت اكونت يبقى لازم يكون عندي ديفيسيت في الكابيتال اكونت، يبقى الاجابه هتكون رقم A. السؤال اللي بعده A central bank's intervention aimed at stabilizing the value of its currency within a certain range best describes as. اختيار رقم A fixed exchange rate system، اختيار رقم B pure floating exchange rate system، اختيار رقم C managed float exchange rate system. ما معنى رقم A؟ رقم A بيقول لك fixed exchange rate system، وإن البنك المركزي بيثبت قيمة للعملة أو بيربطها بقيمة ثابتة، وقلنا مثلا إن هو ساعات بيربطها بالذهب فبالتالي قيمة العملة ثابتة ما بتتغيرش. أو ساعات في اختيار رقم B بيعمل لها حاجة اسمها floating أو التعويم، وإن البنك بيشيل إيده من السوق خالص وبيسيب تغير العملة وفقا للطلب والعرض بتاع السوق، فبالتالي البنك ملوش أي دعوة في حال طبق الفلوتنج ريت اكسشينج ريت. لكن لو طبق الماتشنج فلوت اكسشينج ريت هو هنا بيمانج أو هنا بيدير عملية التعويم. قلنا مثلا إن هو ممكن يحط مثلا دولار جمركي ويقول أنت هتتعامل في الجمارك بقيمة الدولار ب 16 جنيه، يبقى أنا حددت إن أنا هتعامل في الجمارك الدولار ب 16 جنيه ما سبتهاش معومة، فبالتالي هو هنا بيعمل جزء من التعويم ولكن بيحاول يعمل له مانج او بيدير هذه العمليه. فبالتالي لو البنك اتدخل عشان يحافظ على قيمه العمله فهنا بتتسمى مانج او within. اهم حاجه ما هو ممكن يتدخل هتبقى فيكسد، ولكن within a certain range في مجال معين، في حدود مجال معين. قلنا مثلا زي الدولار الجمركي فهتبقى managed floating exchange rate system. اختيار رقم C. السؤال اللي بعده A company imports goods and pays for them in a foreign currency. Which of the following exchange rate system would eliminate currency risk for the company? الاختيار رقم A fixed، الاختيار رقم B pure floating، الاختيار رقم C managed floating. طيب بيقول لك ان هنا في شركه استوردت حاجه ودفعت بالعمله الاجنبيه. جميل. عايزه تقلل المخاطر قدر الامكان، عايزه تعمل eliminate risk قدر الامكان، فانا هشتغل بحاجه اسمها فيكسد. اتكلمنا في شابتر 11 وقلنا ان في حاجه اسمها عقود مستقبليه، وان انا لما اجي اشتري منك مثلا منتجات معينه وهقول لك انا هشتريها منك بعد 6 شهور وخايف ان العمله تزيد او تقل في خلال ال6 شهور دي، وانا بالتالي بدل ما ادفع جنيه هدفع 2 جنيه، فانا بتفق معاك على سعر معين دلوقتي واقول لك انا هشتري منك بعد 6 شهور بالسعر اللي انا متفق معاك بيه دلوقتي، ودي اسمها المشتقات. طب هو هنا عمل ايه؟ هو هنا عمل فيكسد للكوست، هنا عمل فيكسد للبرايس. فعشان اقلل الريسك او مخاطره ان انا ادفع زياده قدام بثبت السعر النهارده، فدي حاجه اسمها فيكسد. اذا لما انا اكون عايز اقلل الريسك هستعمل الفيكسد. تمام. السؤال اللي بعده بيقول which of the following is most likely to cause a country currencies to appreciate. سؤال مهم جدا وهيقابلنا كذا مره بعدين. بيقول لك ايه اللي بيخلي قيمه عمله الدوله تزيد. اتكلمنا قلنا في الاوفر فيو ان اللي يخلي قيمه العمله تزيد اكتر من حاجه.
لو انا عندي government debt، لو انا عندي ديون حكوميه، لا قيمه العمله هتقل. لو انا عندي inflation، لا قيمه العمله هتقل. لو انا عندي political instability، لو انا عندي عدم استقرار سياسي، قيمه العمله هتقل. ولكن لو انا عندي account surplus، لو انا عندي في ميزان المدفوعات جزء الكرنت account عنده surplus، لا قيمه العمله هتزيد. interest rate الفايده بتزيد، اذا قيمه العمله هتزيد. economic growth التنميه الاقتصاديه او التطور الاقتصادي بيزيد، اذا قيمه العمله هتزيد. طيب appreciate هنا يعني قيمه العمله بتزيد، عكسها depreciate. طيب ايه اللي بيخلي قيمه العمله بتزيد؟ high inflation، لا ده بيقللها. political instability، لا ده بيقللها. a current account surplus ده بيزودها. يبقى الاختيار رقم C. السؤال اللي بعده بيقول لك a country's currency will most likely depreciate when the country experience. العكس بقى، العكس بتاع السؤال اللي قبله، ايه اللي يخلي قيمه العمله تقل؟ لو the country experiences high، لو في زياده في الانترست ريت، لا لو في زياده في الانترست ريت يبقى قيمه العمله هتزيد. لو في زياده في الاختيار رقم سي economic growth، لا لو في تطور اقتصادي يبقى قيمه العمله هتزيد. ولكن الوحيده اللي بتخلي قيمه العمله تقل هنا في الاختيار government debt او الديون الحكوميه. اختيار رقم دي. السؤال اللي بعده a currency dealer makes more money when the. بيقول لك هنا على شركات الصرافه، واتكلمنا على شركات الصرافه وقلنا ان هم بيكسبوا من فرق تسعير العمله. يعني هو بيحدد لك سعر الشراء وبيحدد لك سعر البيع. الفرق ما بين السعرين هو ده مكسبه. كل ما كان الفرق كبير كل ما كان هيكسب اكتر. سعر الشراء اسمه bid spread price، وسعر البيع اسمه offer spread price. فايه اللي يخليه يكسب more money؟ هو لما يكون فرق الشراء وفرق البيع كبير او واحد. اختيار رقم ايه. السؤال اللي بعده بيقول لك the most likely objective of an exporter using the forward market in currencies is. لما الشركات بتعمل حاجة اسمها عقود مشتقات، ومن أهم أنواع عقود المشتقات هو عقد الفورورد، واللي مش هتطول فيه دلوقتي أو هدخل في تفاصيله لأن احنا اتكلمنا عنه في الأوفر فيو بتاع شابتر 11 للي ما سمعوش فيسمعوا لأن هو شابتر مهم جدا. وقلنا إن عقود المشتقات هي بصفة عامة إن أنا بتفق معاك بسعر دلوقتي هشتري منك بعدين عشان اقلل الخطر بتاعي. فمن اهم جزء انا بعمل عقود المشتقات عشانه ان انا اقلل الريسك او الريديوس ريسك. السؤال اللي بعده which of the following is a foreign exchange transaction involving the forward market. الاختيار رقم A a company writes a check in foreign currency. A tourist converts $1 أمريكي أو $1000 أمريكي into euros at an airport. ولا a company agrees to buy $100 for الرقم ده in 16 days. 7500 العملة دي مش عارف هي عملة إيه بالظبط، ولكن هو بيبدل عملة بعملة. طيب بيقول لك إيه اللي جاي يعتبر بالنسبة لي عقود مشتقات مستقبلية او اتفاق مستقبلي. فانا عايز امن نفسي وخايف ان التكلفه تزيد عليا. فالكومباني اتفقت ان هي هتشتري $100 امريكي بعد 60 يوم وهتدفع فيهم الرقم ده. اذا ده عقد مشتقات ان انا اتفقت معاك دلوقتي ان انا هشتري منك $100 بعد 60 يوم بالرقم ده. الاختيار رقم C forward market اللي هو العقود الآجلة أو سوق مستقبلي. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك at the start of a year the exchange rate between currencies in Canada and the United Kingdom was 1.8 دولار ل 1 جنيه استرليني. طيب هنا بيقول لك إن في فرق العملة بين كندا وإنجلترا ب1.8 إلى 1 جنيه استرليني. ده فرق العملة الحالي. طيب قال لك بعد 6 شهور فرق العملة بقى 1.5 دولار مقابل 1 جنيه استرليني. ايه اللي حصل هنا؟ إن قيمة العملة بتاعت كندا زادت، فبالمقارنة مع الجنيه الاسترليني قل.
فدلوقتي عشان اشتري، كان زمان عشان اشتري جنيه استرليني لازم ادفع 1.8 دولار. طب دلوقتي عشان اشتري جنيه استرليني لازم ادفع 1.5. يبقى قيمة العملة بتاعت كندا هنا زادت. يبقى بعد 6 شهور بعد ما كان 1.8 لجنيه مقابل جنيه استرليني بقى 1.5 مقابل جنيه استرليني، فقيمة الدولار الكندي زادت. يبقى كندا most likely experienced عندها higher inflation. لا، لو كندا عندها higher inflation ما كانتش قيمة العملة بتاعتها زادت. طيب هي عندها higher interest rate. هي عندها higher interest rate لأن من أهم عوامل قيمة العملة إنها تزيد إن الفايدة أو الانترست ريت يزيد. طيب الاختيار اللي بعده a larger increase in current account deficit. لا، لو عندها deficit عن قيمة العملة بتاعتها مش هتزيد. طيب السؤال اللي بعده one of the limitation that prevents the purchasing power parity theorem from holding in the short to medium term is that رقم A exchange rate between countries are not the same. Imports and exports restrictions may exist between countries. The price of the same goods in its own domestic currency differs across countries. بيقول لك واحدة من ضمن المعوقات اللي بتقابل القوى الشرائية للدول. الإجابة هتكون imports and exports restriction may exist between countries. واحدة من ضمن معوقات القوى الشرائية اللي موجودة ما بين الدول إن الاستيراد والتصدير ما بين الدول وبعضها بيكون في نوع من أنواع restrictions أو من أنواع المعوقات، فبالتالي القوى الشرائية هنا ما بتكونش قوية. السؤال اللي بعده an import tariff can be described as a الجمارك. قلنا إن الجمارك هي tariff. طيب الجمارك اتعملت عشان تصعب عملية الاستيراد أو تقلل من عملية الاستيراد. يبقى اختيار رقم A limit on the quantity of goods that can be imported. لا، limit on the quantity of goods that can be imported ده قلنا حاجة اسمها الكوتا. الكوتا هي مجرد إن هو بيفرض عليك أنت مش هتشتري أكتر من الكمية دي. أنت مش هتشتري أكتر من 10 أنواع من المنتجات ده، مش هتشتري أكتر من كده، فدي حاجة اسمها حصة أو كوتا. طيب subsidy paid by a government to discourage imported. فلوس بتدفع للحكومة لتشجيع عملية الاستيراد؟ لا طبعا. طيب الجمارك هي اختيار رقم C tax or duty levied on important products and services. هي ضرائب معينة بيدفعها اللي يجي يستورد للحكومات. السؤال اللي بعده بيقول لك the purpose of the general agreement on tariffs and trade أو قانون الجات. قلنا إن في قانون حطته هيئة وسمته قانون الجات، وده متفق عليه بال 150 دولة إنهم يقللوا الجمارك ما بينهم وبين بعضهم. يبقى قانون الجات هدفه إن هو يقلل الجمارك أو يقلل معوقات التجارة الدولية. وبيقول لك من ضمن أهداف قانون الجات إن هو رقم A reduce international trade barriers ولا reduce non-tariff barriers with tariff ولا provider better protection for domestic suppliers. الإجابة هتكون رقم A reduce international trade barriers أو إن هو بيقلل معوقات التجارة الدولية، وباريس هنا يعني معوقات. السؤال اللي بعده بيقول لك country X has an absolute advantage over country Y in producing both item A and B. Compared with country X, country Y has a higher opportunity cost to producing item A relative to item B. Which country should produce item A? بيقول لك هنا قلنا ان في حاجه اسمها absolute advantage وفي حاجه اسمها competitive advantage. absolute advantage يعني ميزه كبيره جدا عن المنافسين بتوعك. انا بنتج المنتج ده بميزه كبيره جدا، مش بس بقلل تكلفه المنتج او ان انا بقلل سعره، لا كمان عندي مزايا اخرى بتفيد المستهلك بصوره كبيره. ولكن الكومبيتيتيف ادفانتج لا، انا عندي ميزه تنافسيه نسبيه، يعني انا اقدر اقلل سعر المنتج ده وهو شبيه جدا لقرآنه في للمنتجات الثانيه في الشركات الثانيه. ولكن انا اقدر اقلل مثلا تكلفته، اقدر ازود مثلا لو موبايلات مثلا اقدر ازود الرام بتاعته مثلا، فدي اسمها كومبيتيتيف ادفانتج. لكن الابسوليوت لا، انا عندي مزايا كبيره جدا. طيب هنا بيقول لك ان كونتري واي عندها
لما بتيجي تنتج منتج A عندها higher opportunity cost، عندها تكلفة فرصة بديلة كبيرة جدا، عندها تكلفة من ضمن التكاليف من غير ما أقول هي opportunity cost، ولكن قلناها قبل كده، ولكن عندها cost كبيرة جدا في ال A. عشان تنتج A عندها هتتكلف تكلفة كبيرة. فبالتالي country X عشان تنتج A هيكون أحسن من ما country Y هي اللي تنتج A. وده ليه؟ لأن country X عندها ال opportunity cost to produce item A is lower، وده اللي بنتكلم عليه الادفانتج بتاعتها. دي كانت الادفانتج بتاعتها، إن هي تكلفة الفرصة البديلة بتاعتها قليلة. السؤال اللي بعده. Several years ago, a country's central bank changed its foreign exchange rate system. Prior to the exchange rate system in place had the following characteristics. بيقول لك قبل ما البنك المركزي يغير سياساته كان بيطبق سياسة معينة، وهي دي مواصفاتها. طيب السياسة دي مواصفاتها إيه؟ إن ال importers and exporters faced no foreign exchange risk. يبقى هنا هم بيتعاملوا بفيكسد، يعني هم هنا بيتعاملوا بعقود مستقبلية. هنا بيتعاملوا إن كل حاجة متحددة وثابتة ما ينفعش تتغير. يبقى ده لا هي floating ولا هي manage floating، ولكن هي fixed rate فقط. طيب يبقى من أول وصف إحنا عرفنا هو إيه. نقرأ الوصف التاني. when the country's current account balance worsened as the country became uncompetitive the currency was devalued. يقول لك قيمة العملة بدأت إن هي تتغير. طيب بعد التغيير بقى under the new exchange rate system the central bank infrequently intervenes to stabilize the country's currencies as needed. The original and the new foreign exchange rate system respectively are referred to. يقول لك إن السنتر بانك بدأ إن هو يتدخل لحدوث استقرار نسبي للعملة. يعني هم بيكونوا محتاجين استقرار نسبي، فالبنك المركزي بدأ يتدخل. لما البنك المركزي بدأ يتدخل فدي قلنا عليها إيه؟ قلنا عليها إن هي manage floating rate. managed floating rate. يبقى أول وصف هنا هو الفيكسد ريت اند الفيكسد ريت، وتاني وصف هنا ان هو managed floating rate، والاختيار هيكون رقم G. السؤال اللي بعده. The forward exchange rate is the exchange rate at which a bank or currencies dealer will convert one currency into another. العقد المستقبلي أو الفورورد أو العقود الآجلة، وهي نوع من أنواع المشتقات، في وقت معين هغير عملة معينة من النقود لعملة أخرى بنسبة بيتم تحديدها دلوقتي. هو قال لي كده. يبقى قال لي إيه؟ The forward exchange rate is the exchange rate at which a bank or currency dealer will convert one currency into another. هيغير قيمة نقود إلى أخرى. فإيه من الأنواع دي أو إيه من الاختيارات بيوصف عقود آجلة أو عقود مستقبلية؟ الإجابة هتكون رقم B at a future date at a rate determined today. يبقى في وقت مستقبلي القيمة أنا بحددها النهاردة. القيمة اللي أنا هديها لك بحددها النهاردة. أنا هغير العملة دي بالعملة دي بقيمة اتحددت النهاردة في future date في وقت مستقبلي. السؤال اللي بعده. A Canadian supermarket chain imported some fruits from the United States and must pay in US dollar in 30 days from the time the order was placed until payment was made. The Canadian dollar appreciated relative to the US dollar. This change means that بيقول لك إن في سلسلة سوبر ماركت كندية استوردت بعض الفاكهة من أمريكا، ومفروض إن هو بيدفع بالدولار الأمريكي في خلال 30 يوم. بيقول لك في خلال ما دفعنا الفلوس الدولار الكندي زاد مقارنة بالأمريكي. الدولار الكندي زاد مقارنة بالأمريكي. This change means that الاختيار هيكون رقم C. بيقول لك التغير ده the change in the exchange rate is beneficial to the Canadian supermarket chain. شركة كندية اتفقت مع إن هي تشتري من شركة أمريكية
بعض الفاكهة في خلال 30 يوم، وفي خلال ال 30 يوم دي قيمة العملة الكندية زادت، يبقى ده هيفيد الشركة الكندية لأن هي هتستورد بتكلفة أقل، لأن هي هتستورد بالدولار الأمريكي بتكلفة أقل. فهي هنا لما قيمة العملة الكندية زادت يبقى هي هتدفع أقل للشركة الأمريكانية، فبالتالي الشركة الكندية هتستفيد أو هيعود عليها بفوائد من قيمة العملة حصل لها appreciated زادت. السؤال اللي بعده بيقول لك in international trade quotas دي قلنا إن هي حصة معينة أو كمية معينة أنت تقدر تشتريها وتقدر تستوردها، ما تقدرش إن أنت تستورد أكتر من كده. يبقى هي limit the quantity of goods or service، إن هو بيحدد لك مجموعة معينة من البضائع والخدمات أنت تقدر تستوردها. الإجابة هتبقى رقم C. السؤال اللي بعده بيقول لك a country has a lower opportunity cost in producing a particular good than other countries. This country is said to have. بيقول لك إن في دولة عندها إمكانية إنها تقلل من سعر التكلفة بتاعتها بس مقارنة بدول تانية. يبقى قلنا إن هي دي اسمها comparative advantage أو ميزة تنافسية أو ميزة نسبية، إن هو بس بيقدر يقلل من التكلفة بتاعة منتجه مقارنة بمنتجات. لكن absolute advantage لا، هو عنده هنا مزايا أكبر ومزايا كبيرة جدا. السؤال اللي بعده in theory the sum of the current account and the capital and financial account for the account. قلنا إن مجموع ال current account وال capital account وال financial account في ميزان المدفوعات قيمته بتساوي 0. يبقى الإجابة هتبقى رقم A. السؤال اللي بعده a US retail chain imports children's clothing from a manufacturer in the United Kingdom. The amount of the invoices is 150,000 euro and is due in 90 days. To hedge its currency risk, the US retailer enters into a forward contract with the currency dealer too. بيقول لك هنا إن سلسلة محلات، محل أمريكي بيستورد من محل إنجليزي، الفاتورة هتكون 150,000 استرليني ومستحقة في خلال 90 يوم. الفاتورة 150,000 يورو، أنا آسف مش دولار، استرليني، يورو 150 يورو، وهتدفع في خلال 90 يوم. طيب هو هنا عايز يقلل الريسك وبيستعمل مشتقات، فهيختار إن هو يشتري ب 150,000 يورو في خلال 90 يوم، والقيمة دي بعد 90 يوم مش هتتغير. أنا مش هدفع أكتر من 150,000 ومش هدفع أقل، أنا متفق معاك على 150,000 يورو. فبالتالي من عقود المشتقات الاختيار رقم إيه إن أنا أشتري منك دلوقتي 150,000 ب 150,000، مش هديلك الفلوس، ولكن لما أنت توصل لي البضاعة بعد 90 يوم أنا هديلك نفس ال 150,000 اللي إحنا متفقين عليها النهاردة. السؤال اللي بعده بيقول لك which of the following factors will result in the depreciation of a country currency. ايه من هذه العوامل بتقلل قيمة العملة؟ a lower interest rate. lower interest rate بتقلل قيمة العملة. lower level of inflation لا، ده بيزود قيمة العملة. increase في capital account deficit بيقلل من قيمة، بيزود من، يعني ما بيأثرش قوي، لأن اللي بيأثر هو السيربلس بتاع الكارنت مش الكابيتال. فبالتالي الاختيار رقم A lower interest rate هو اللي بيقلل من قيمة العملة. An identical good selling for different prices in two different countries even after taking foreign exchange rate into account is known as. بيقول لك ان في حاجة هنا، ودي من الأسئلة اللي مش موجودة أعتقد في PDF أو في الشرح، ودي بتيجي من أهمية الأسئلة إن أنت بتتعرض لأنواع جديدة. هو مجرد تطبيق على اللي قاله، هو مش شرط يقول كل حاجة، هو تطبيق. فبالتالي هنا فرصة كويسة أوي إن أنت تدرب نفسك على الأسئلة وتدرب نفسك على الشرح ومدى استيعابك بحل الأسئلة. طيب السؤال هنا بيقول لك إن في حاجة اسمها arbitrage أو فرص الموازنة، arbitrage opportunity. arbitrage opportunity دي بتعمل إيه؟ بيقول لك إن لو حتى في exchange rate كبير قوي ما بين الدول، برضه الدول هتفضل تشتري نفس المنتجات دي. يبقى المنتجات دي عندها فرص موازنة كبيرة جدا.
يبقى لو سلعة حتى لو بتتعرض لاكسشينج ريت كبير فبرضه الناس هتفضل تشتريها والدول هتفضل تشتريها. يبقى الإجابة هتكون رقم C. السؤال اللي بعده بيقول لك if Mexico is running a large current account deficit with Canada. لو مكسيك عندها عجز بصورة كبيرة جدا نظير كندا. Which of the following will most likely occur. أي من هذه سوف يحدث؟ إيه اللي جاي هيكون في الأغلب اللي بيحدث. Canada will reduce its imports from Mexico. There will be an increase in Canadian exports to Mexico. ولا the Mexican peso اللي هي عملة المكسيك will depreciate relative to the Canadian dollar. طبعا الإجابة دي هتكون الإجابة الصح إن عملة كندا أقل من عملة الدولار بتاع عملة المكسيك اللي هي بيسو أقل من الدولار الكندي، فبالتالي المكسيك عندها ديفيسيت مقارنة بكندا. عندها عجز مقارنة بكندا بسبب إن كندا عملتها أقل من عملة بسبب إن المكسيك عملتها أقل من عملة كندا. فبالتالي الاختيار هيكون رقم C. السؤال اللي بعده بيقول لك an American importer has purchased aircraft engine parts from a supplier in the United Kingdom. The importer will have to pay 800,000 euro in 6 months when delivery is to occur, believing that the British pound will appreciate against the US dollar over this time period. The importer enters into a forward contract to purchase British pounds at يعني عملة قريبة من ال 1 يورو مقابل 1 دولار in 6 months. Which of the following statement is most appreciated? The importer's cost will be. بيقول لك إن هنا في مستورد أمريكي اشترى من مورد من إنجلترا، والمستورد ده المفروض إن هو يدفع 800,000 جنيه استرليني في خلال 6 شهور. وهو كان معتقد إن الجنيه الاسترليني هيحصل له زيادة في نظير الدولار الأمريكي. فهيتفق إن هو هيشتري حوالي بنص جنيه استرليني دولار أمريكي. بنص جنيه استرليني دولار أمريكي في 6 شهور. يعني هي مش نص قوي، ولكن ممكن نقول إن هو اتفق إن هو خايف إن هيحصل زيادة في الجنيه الاسترليني، فاتفق من دلوقتي إن هو هيدفع في نص جنيه هيدفع دولار في خلال 6 شهور. فإيه اللي من الآتي هيحصل له appreciated؟ هل أي حاجة حصلت زيادة هتأثر في اللي هيدفعه؟ لا، مفيش أي حاجة حصلت زيادة هتأثر في اللي هيدفعه. فبالتالي الإجابة هتكون إن تكلفة الامبورتر أو تكلفة المستورد اللي هيدفعها unaffected by the future spot prices at British pounds in 6 months. أنا متفق معاك خلاص إن أنا هدفع نص جنيه استرليني مقابل دولار، فبالتالي أنا أي حاجة هتزيد أي حاجة هتقل أنا مش هتأثر بيها، والتكلفة اللي أنا هدفعها هتفضل ثابتة unaffected. A German company purchases a production facility in Canada financed by a loan from a Canadian bank. The production facility transports all of its output to Ireland. Which of the following statement regarding the balance of payment accounts for the two countries is most appropriate? بيقول لك إن في شركة شغالة في كندا وبتصدر لأيرلندا، شركة ألمانية شغالة في كندا بتصدر لأيرلندا. الشركة الألمانية دي اشترت معدات إنتاج في كندا. المعدات دي بيتم تمويلها من كارد من بنك كندي. فإيه من الإجابات دي هتبقى صحيحة؟ The payment of interest is recorded as an outflow in German capital account, ولا the purchase of the facility is recorded as an inflow in Canada capital account. الإجابة دي هتكون هي الإجابة الصح، لأن عملية الشراء اللي بتشتريها الشركة الألمانية اللي بتشتغل في كندا هو من بنك كندي، فبالتالي يعتبر انفلو داخل لكندا، ولكن هي هنا بتشتري معدات، يبقى هتعتبر فلوس داخله ضمن الكابيتال اكاونت لكندا. فالاجابه رقم بي هي هتكون الاجابه الصحيحه. السؤال اللي بعده بيقول لك generally the largest component of a country's current account balance arises from the. رقم 1 income account. الاختيار اللي بعده بيقول لك current transfers account، ولا الاختيار رقم C goods and service account.
اتفقنا وقلنا ان اكتر حاجه بتاثر في الكرنت اكونت هي الجودز اند سيرفيس اكونت. السلع والخدمات هي اللي بتاثر في بند الكرنت اكونت من ضمن ميزان المدفوعات، فالاختيار هيكون رقم سي. بكده نكتفي بهذه الاسئله النهارده. ممكن نحل باقي الاسئله بعدين، ولكن اي حد عنده اي سؤال في الاسئله اللي جايه ممكن يعرضها سواء في جروب التليجرام او جروب الفيسبوك، وهنجاوبها ان شاء الله. وكمان تبقى فرصه كويسه جدا ان الناس تشارك في اجابه السؤال او تشغل دماغها. ارجو ان انا اكون افدتكم النهارده، وشكرا جزيلا.